السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كثير من الأحيان نحتاج إلى تحميل مقطع فيديو من مواقع التواصل الاجتماعي مثل اليوتيوب والفيسبوك وتويتر. وفي مجال العمل أيضا قد نكون في أمس الحاجة إلى أن نحول ملف أو مجموعة ملفات PDF إلى نصوص حتى يتسنى لنا تعديلها حسب الحاجة في أي برنامج من برامج معالجة النصوص. وهنا في هذا الفيديو سنتعلم كيفية القيام بهذه المهام باستخدام برنامج التيرمينال ودون الحاجة لأي برامج خاصة، ويمكن استخدام هذه الطريقة على جميع الأجهزة. حياكم الله على قناتي في اليوتيوب، محدثكم محمد صلاح. سنحتاج في هذا الفيديو إلى برنامج التيرمينال، وهو يأتي منصب مسبقا في أجهزة الأبل واللينكس. أما بالنسبة للويندوز فسيحتاج إلى تنصيب. على جهاز الويندوز اذهب إلى متجر التطبيقات وابحث عن يوبنتو. اختر الإصدار الذي يناسبك، واقترح اختيار الإصدار 20 كما في الصورة وقم بتحميله. ستجد أيقونة اليوبنتو في قائمة البرامج، قم بتشغيلها. سوف تظهر لك شاشة التيرمينال، والآن أنت تعمل بنظام لينكس. أحب أن أنوه للتالي: أولا، هناك الكثير من البرامج التي تقوم بنفس المهام التي سنشرحها اليوم، ولكن الغرض هو التعلم كيفية العمل مع التيرمينال ونظام الكوماند لاين، أو ما يسمى الأوامر الكتابية، والتي هي من أهم إمكانيات أي مطور برمجيات. ثانيا، هدف الفيديو هو التعليم واستخدام الأدوات لنشر المعرفة، وليس لأغراض التعدي على حقوق الملكية. سوف أبدأ بفتح برنامج التيرمينال على كمبيوتري. على الماك سوف أستخدم الهوم برو، وهو مكافئ لمتجر التطبيقات ولكن على التيرمينال. سأقوم بالبحث على تطبيق يوتيوب DL. نجد أن أمر تنصيب اليوتيوب DL هو برو انستول يوتيوب DL. سنقوم بنسخ اللينك والانتقال إلى التيرمينال. هذا كل ما نحتاج إليه لتنصيب البرنامج على كمبيوتر. أما بالنسبة لمستخدمين اللينكس والويندوز فسيكون الأمر sudo apt. لن أقوم بتنفيذ الأمر لأن البرنامج منصب مسبقا في كمبيوتري. سنستخدم الأمر -version للتأكد من الإصدار. نجد أن الإصدار 2021 شهر يناير. سأستخدم الأمر clear لإخلاء الشاشة. سأقوم بفتح متصفح الملفات بجانب التيرمينال. الآن سأقوم باستخدام الأمر ls من list، وذلك لإظهار جميع الملفات والمجلدات. وإذا أردنا أن ننتقل إلى الديسكتوب فإننا نستخدم الأمر cd desktop. الآن إذا استخدمنا أمر ls مرة أخرى فإننا نرى المجلدات والملفات التي موجودة في الديسكتوب كما نراها على متصفح الملفات. الآن إذا أردنا إنشاء مجلد فإننا نستخدم الأمر mkdir واسم المجلد. بعد الضغط على الإنتر نجد أن المجلد قد أنشئ. للانتقال إلى داخل المجلد نستخدم الأمر cd واسم المجلد. والآن لتحميل أي مقطع فيديو فما علينا إلا كتابة يوتيوب DL ولينك الفيديو. الآن سيقوم التيرمينال بتحميل مقطع الفيديو إلى المجلد الذي قمنا بإنشائه. الآن نجد أن الفيديو قد حمل إلى المجلد، وإذا غيرنا اسم الملف إلى يوتيوب واستخدمنا أمر ls مرة أخرى نجد أن الاسم قد تغير في التيرمينال. وهكذا تعلمنا كيفية تحميل مقاطع الفيديو من الإنترنت.
الآن لتحويل ال PDF إلى نصوص سأبدأ بفتح التيرمينال وأقوم بالبحث في الهوم برو على برنامج PDF to Text. نجد رابط التحميل برو انستول --cask PDF to Text. نقوم بنسخه والذهاب إلى التيرمينال. هذا كل ما نحتاج لتحميل PDF to Text على الكمبيوتر. أما بالنسبة للويندوز واللينكس فسوف يكون الأمر sudo apt install --cask PDF to Text. سأقوم بفتح متصفح الملفات بجانب التيرمينال. مرة أخرى سأستخدم الأمر ls لإظهار المجلدات والملفات، وللانتقال إلى الديسكتوب سوف أستخدم الأمر cd desktop. إذا استخدمنا أمر ls مرة أخرى سنجد أن هنالك ملف PDF باسم article handout.pdf، وهو PDF مكون من صفحتان. الآن إذا أردنا أن نحول هذا الملف PDF إلى تكست فإننا نستخدم الأمر PDF to text مسافة واسم الملف. بعد الضغط على انتر نجد أن ملف جديد قد تم إنشاؤه بنفس الاسم ولكن بالصيغة .txt. كما نرى فإن الملف يحتوي على جميع النصوص الموجودة في الPDF. سأقوم بالانتقال الآن إلى ملف سميته PDF to Text يحتوي على مجموعة ملفات PDF بأحجام مختلفة. ثم عبر التيرمينال سأنتقل إلى المجلد عبر استخدام cd واسم المجلد، ثم أستخدم الأمر ls للتأكد أنني في المجلد الصحيح. إذا استخدمنا الأمر ls-lh فإننا نستطيع أن نرى أحجام الملفات. الآن باستخدام أمر مكون من سطر واحد ومقسم إلى جزئين من تحويل جميع ملفات الPDF داخل المجلد إلى ملفات نصية دفعة واحدة، وذلك باستخدام الأمر do PDF to text على كل فايل. إذا قمنا بفتح جميع ملفات التكست الجديدة فإننا نجد أن كل الكتابات النصية داخل الPDF قد تم نقلها إلى هذه الملفات، ونستطيع أن نقوم بهذه العملية مع أي عدد من ملفات الPDF داخل المجلد. الآن بكل بساطة نستطيع أن نفتح ملف وورد ونقوم بنقل الكتابات النصية إليه بكل سهولة. إذا تعلمنا في هذا الفيديو كيفية تنصيب التيرمينال على الويندوز واستخدام التيرمينال في الماك واللينكس، كيفية تحميل اليوتيوب DL، كيفية الانتقال بين المجلدات باستخدام CD، كيفية إظهار الملفات والمجلدات في الفولدر باستخدام ls، كيفية تحويل الPDF إلى تكست. سوف أترك روابط لتعليم تنصيب التيرمينال على الويندوز، وأيضا روابط لحزمة الهوم برو والAPT. أتمنى أن يعجبكم هذا الفيديو. كان معكم محمد صلاح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.